السلام عليكم، شكرا شباب، شو اخباركم؟ وياكم جعفر. يا ولد، هنا لعبنا على Conquer، هذا game كون يعني على rank Conquer. ادري يعني ادري راح تعيبون، تقوم بلش متاخر، ما ادري شنو، ادري، بس ايش قد قلت، ايش قد ما العب، ايش قد ما اوصل بعد احسن، يعني متفوق شي. هسه انا التاج يعني عرش. طبعا وصلت نهاية ال game، ست كلات وباقي واحد، يعني حيل حيل ضوجني والله العظيم، لا صوت لا حركة، بالبداية يتحرك بعدين ما تحرك، هو كتل صاحبي فنشه knock finish. يعني ما شاء الله حاولت اطلع، فتحت ل nade، ما اتحرك. شوفوا شوفوا، شمات ل nade ما اتحرك، شوف ما اتحرك، ما وحلف الا ياخذ ال game، ياخذ ال game. شمات له هنا nade، ما اتحرك. انا سمعت هنا، قلت يمكن بالطابق الثاني، قلت خلينا نشوف هاي، طفرت التجمع طابق ثاني. هنا انا قطعت، قلت الحمد لله ما اموت وانجلط قبل. هنا اتحرك بالطابق الثالث، لا لا، بالطابق الثاني، بس من يسار مدرينا. عموما نشرب النهاية، مو نشرب chest، نعبي chest. انا هنا عبالي هنا على الطابق الثاني، طفرت، لا لقيت اول ولا لقيت الثاني. شنو السالفة؟ صعدت، شي اكيد طبعا شربت لي قوطية وما عبيت، لا لا، ما يستاهل. كضيت وشوفوا يا ولد، شوفوا يا ولد، كتبونا بالتعليقات من هسه، شو تقول؟ جيب بي لقطة؟ لا لا، يعني كتلة بال AWM لو لا؟ اذا كتلة حطوا like، واذا ما كتلة اشتركوا بالقناة، هم حطوا like. يلا يا ولد، نكضي منا، ما ماكو بابا يتحرك قوة. انا طبعا ما اخاطر ابوش، لان انا تدرون بي العب على ال Conquer بطريقة يعني متأخر، حتى جيت ما اوصل عادي متفوق وخلص season او موسم بعد احسن، لان انا عرش. هنا شمات هنا بالطابق الثاني ماكو حس. هنا انا قلت خليني اطير. انا مشيت، شفته بالزاوية، شفته، شو اسوي شو اسوي؟ اذا تنزل هنا، بعدين قلت لا، اجي، قلت خلينا نشوفه بعد ما الله. شفت يا ولد، شفتوه؟ هذا من هو؟ من هو؟ حتى من هو؟ يعني والله اذا تعطيك game، والله العظيم، بس جاي العب والله على يعني تقييم، يعني ما اقدر، والله العظيم ما اقدر، والله لو ما جاي العبها تعطيك game. خطية بابا، انت تجيب لي لقطة، ما اقدر، ضل يطلق وحاط كاتم. هنا جزون عبد طلق، وقلت يا الله ابلع حبيبي ابلع. هذا الجزء الاول طبعا، سلسلة، يعني سلسلة نقول Conquer او متفوق، يعني قد ما نوصل نوصل. وبس، لا تنسون like واشتراك وتفعلون الجرس على الكل، ويعني ما اعرف شو احكي. هذا الجزء الاول، انتظرونا على الجزء الثاني. وبس يا ولد، نقول لكم مع السلامة.